من قال أن الفرعون يتواجد في مصر فقط لا تصدق ذلك، فقد تناثر الفراعنة هنا وهناك في الوطن العربي المنكوب، ولذا فلا ريب أن وجدوا في جزيرة العرب. وها نحن نتيقن أن النهج الفرعوني لم يتغير ولم يتبدل. فرعون هو وسحرته هم وزبانيته ومنافقوه هم، والبطش وسر العداء هو سر العداء. نعم، أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله؟ قالها جمال فقتلوه، وهل ربك إلا الحق والعدل وبهما نادى المقتول غدرا. ها هم الفراعنة، ها هو الفرعون، ها هم الفراعنة خدام الحرمين بعد 15 يوم من الأكاذيب والهيجان والتملص والاستعباط النتن والإنكار العنيف، يعترفون بقتل خاشقجي اعترافا يؤكد أن الملك سلمان كان كاذب، وأن محمد بن سلمان قاتل وكاذب وغبي، وأن خالد بن سلمان متواطئ وكاذب، وأن سعود القحطاني قاتل وكاذب، وأن القنصل السعودي كاذب، والسفير السعودي كاذب، وهيئة كبار العلماء كاذبون ومنافقون، وأن الإعلام السعودي والمصري كاذبون وبذيئون وأفاقون. والاعلام اللي مدفوع من قطر والكتاب اللي قطر بتديهم فلوس ورشاوى، امريكان واوروبيين بيدفعوا لهم فلوس عشان يتهم ويحاصر المملكه العربيه السعوديه. افتراضات خياليه عبر معلومات غير صحيحه لاثبات الجريمه على المملكه العربيه السعوديه. خديجه خطيبته التركيه عميله للمخابرات التركيه، واحده من ادوات النظام التركي لاثاره الفتن بين شعوب منطقه الخليج، لها رتبه رائد في المخابرات التركيه. هل ما يحدث الان كمؤامره على السعوديه؟ وبداوه تحت اسم الربيع العربي في 2011، ولا زالت المؤامره مستمره حتى الآن. لو هددت المملكة ولما تظهر الحقيقة أتوقع ده حاجة بس كده هتعمل ربكة في العالم. قطر وتركيا عملت مؤامرة، اغتالوا أو اختطفوا جمال خاشقجي عشان يلبسوها للسعودية. أنت في دولة البلطجة كلها يا كذابين. تضحكوا على مين؟ هم عايزين يورطوا المملكة وخلاص. جمال خاشقجي من جهات تعمل ضد المملكة العربية السعودية. فضل. ولا حرج أن أقول تركيا قبل قطر. وكانت بلومبرج تنشر حوارا مع محمد بن سلمان عن اختفاء جمال خاشقجي. أكد ابن سلمان أنه ليس في السفارة السعودية وأنه يرحب بالسلطات التركية هكذا هو الحال عندما يحكم العيال. قلناها مرارا، لم يكن هؤلاء فقط من ورطهم غباء العيال ابن زايد وابن سلمان، فالغباء جند من جنود الله يا ما قلت لكم. فقد كذب وتواطأ أيضا كل هؤلاء ليدفنوا الجريمة وينقذوا شريكهم. تعرف عليهم. نقف إلى جانب المملكة العربية السعودية ضد هذه القوى التي لا تريد أن الشعب العربي يرفع راسه. أكد فخامة الرئيس محمود عباس رئيس دولة فلسطين ثقته المطلقة بالمملكة بقيادة خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود وسمو ولي العهد الأمين حفظهم الله. تؤكد مملكة البحرين تضامنها التام مع المملكة العربية السعودية الشقيقة. أكد سمو الشيخ عبد الله بن زايد آل نهيان تضامن دولة الإمارات العربية المتحدة التام مع المملكة العربية السعودية الشقيقة ضد كل من يحاول المساس بموقعها وبمكانتها الإقليمية. أعلنت وزارة الخارجية في بيان لها أن مصر تتابع بقلق تداعيات قضية اختفاء الصحفي السعودي جمال خاشقجي. إن مصر تحذر من محاولة استغلال هذه القضية سياسيا إزاء المملكة العربية السعودية بناء على اتهامات مرسلة. كما شددت منظمة التعاون الإسلامي على أن مكانة المملكة ومحوريتها في العلاقات الدولية تجعلها فوق الشبهات التي يروج لها الإعلام المغرض. السيسي كاذب وقاتل وعميل، وابن زايد كاذب وقاتل وعميل، وحكومة لبنان واليمن والبحرين وابو مازن لا يملكون من أمر أنفسهم شيئا أمام الجبروت السعودي. سيبقى 20 أكتوبر يوما تاريخيا مزلزلا، فبرأس رجل ستطير عشرات الرؤوس. فضحت وستفضح وسيهتك ستر جرائم وآثام وكبائر. استفتوا قلوبكم بالله عليكم، ليست المرة الأولى التي يقتل فيها ابن سلمان. راجعوا تاريخ حياتكم، كل واحد يراجع تاريخ حياتكم لتتيقنوا أن ربك الرحيم الغفور الستار لا يفضح كائنا من كان من المرة الأولى ولا الثانية ولا الثالثة. ليست المرة الأولى التي يقتل فيها طال عمره، فقد قتل وقطع واستمتع قبل ذلك مرات عدة، وعندما استمرأ فضحه ربي على رؤوس أهل الأرض جميعا.
في جريمة مدوية مزلزلة وثقت بشكل لن ينساه العالم. قتل محمد بن سلمان كما قتل أب له من قبل، وشهد بذلك أحد أفراد العائلة الحاكمة. يدرك الرأي العام السعودي، ومن حقه أنه يعرف أن من يهون عليه قتل ابنه لأن بشرته سوداء لا يؤتمن على المملكة وشعبها، ولن يرضعه ضميره عن فعل أي جرم في سبيل تحقيق مصالحه الشخصية ومصالح ابنه. مع الساعة الأولى في يوم 20 أكتوبر قدمت السعودية وستقدم كباش فداء عدة في أكبر عملية تضحية يشهدها العالم بعد يوم الأضحية، ومع هذا لم يصدقها أحد. بيان الاعتراف السعودي أثار سخرية العالم بلا أدنى قدر من المبالغة. العالم كله يعرف أن السعودية تكذب لتحمي ولي العهد، وأن غباء البيان يفوق غباء الجريمة ذاتها. رئيس مستشارين الديوان وقائد الجيوش الإلكترونية ونائب مدير المخابرات وتوأم ابن سلمان الملتصق وحارسه الأمين وثلة من المقربين مثلوا بجثة المواطن في قنصلية خادم الحرمين بدون معرفة طال عمره. يا أخي دهدة، رواية خرافية لن تمررها تركيا وستخرج ما لديها كاملا للعالم. انتظروا. ولكن هذه الرواية المهترئة توقعناها مبكرا. سيناريو قتل خطأ ده ما شيلوش من أرض. يتفق اللي يتفق، يعمل اللي يعمل، ما يتشالش من أرضه، واللي يشيله من أرضه يبقى خاين كلمة الحق. ماذا تريدون من السعودية بعد كل هذه التنازلات؟ نريد شرع الله، نريد القصاص. أيوة القصاص. أليس هذا ما التزم به خادم الحرمين الشريفين وتعهد به علنا على رؤوس الأشهاد عندما نفذ القصاص في أحد الأمراء من سنتين؟ يوجد بعض الدول الأخرى ملوك الدول أو رؤساء لهم حصانة عن إبداع رأي. هنا يستطيع أي مواطن يرفع قضية على الملك أو ولي عهد أو أي فرد من أفراد الأسرة. الآن يستطيع أي مواطن في بلدنا يرفع قضية ضد الملك أو ولي العهد أو أي فرد من أفراد الأسرة. الحمد لله دستورنا كتاب الله وسنة رسوله وما عليه الخلفاء الراشدين والحمد لله. وها هو العدل القدير يمنح النظام الملكي فرصة أخيرة للتطهر وإنقاذ ملكهم التليد، لكنهم يكابرون يتجبرون ويظنون أن ما دفنوه من جرائم عبر عشرات السنوات مع عشرات الأنظمة المتواطئة والمشتراة من الممكن أن يدفن مع تركيا. هيهات، ستكمل تركيا لإظهار الحق والأيام بيننا، لأنهم ولأننا نحب السعودية. هكذا تحبون السعودية؟ نعم، نعشقها كما نعشق بلادنا، ولهذا نطالب لها بالحياة، ولكم في القصاص حياة. لهذا يقف الأتراك ونقف نحن مع السعودية. هكذا تقفون مع السعودية؟ نعم. انصر أخاك ظالما أو مظلوما. قالوا عرفنا كيف ننصره مظلوما، فكيف به ظالما يا رسول الله؟ ترده عن ظلمه، وها نحن نفعل. أما الآن فنحن نعزي أنفسنا في جمال ونحتسبه شهيدا مخدورا. يقولون لك كان يريد أن يتراجع ويعتذر ويعود لأحضان جلاديه. خسئت، ولكن حسنا لن أجادلكم، فربنا أكرمه وأحب لقاؤه قبل أن يفعل هذا. أحب لقاؤه بإذنه شهيدا مع الأبرار والصديقين وحسن أولئك رفيقا. ابن سلمان قاتل وجمال خاشقجي شهيدا بإذن ربه، وقضي الأمر الذي فيه تستفتيان والأيام بيننا. الله غالب.